اللي مفكرين الدوري الايطالي خلص عشان نابولي اخد الدوري، فاحب اقول لهم لا، ده على مراكز دوري الابطال ولعت. انت عندك 5 فرق نار بيتنافسوا على دوري الابطال، سي ميلان، انتر ميلان، يوفنتوس، لاتسيو، روما، والخمس فرق كلهم جامدين. واحد مستحيل من الفرقتين اللي هيطلعوا بره دوري الابطال، ولكن للاسف قدرنا ان احنا نشوف فرقتين هيطلعوا من دوري الابطال السنه الجايه. وتشوف النهارده بقى اتحدد بنسبه كبيره قوي مين الثلاث فرق اللي هيخشوا دوري الابطال ومين الفرقتين اللي هيطلعوا، لان انت عندك الجوله ديت ب6 نقط. هتقول لي ازاي؟ الفرق اللي بتنافس بعض من فرق الطب. انت عندك النهارده ميلان هيلاعب لاتسيو، ميلان السادس ولاتسيو الثاني. النهارده لو الميلان كسبت فهتبقى في المركز الثالث، اما بقى لو لاتسيو كسبت فهتفضل الثاني وهتبقى بنسبه 80% في الشامبيونز ليج السنه الجايه. روما وانتر، روما السابع والانتر الرابع. لو الانتر كسبت النهارده تطلع من الرابع للثالث، اما بقى لو روما كسبت فتطلع من السابع للثالث او الرابع على حسب الميلان هتعمل ايه النهارده، لان هي والميلان متعادلين في نفس النقط، لكن الميلان فرق عنها بمركز بسبب فرق الاهداف. لكن النهارده روما صعب ان هي تكسب لان عندها غيابات كتير قوي اساسيه، داخلين في 7 8 مراكز اساسيه ودوت كتير قوي على اي فرقه. ربنا يكون في عوننا النهارده قدام الانتر، وربنا يكون في عوننا احنا برده كمان